يعني زي ما كنت بدي مثال في احد المساجد، بقول له يعني تخيل حضرتك كده لما يجي في البيت مثلا الساعه 11 اخبط عليك، السلام عليكم ازيك يا استاذ فلان، بعد اذنك ممكن تطلع لي مراتك ترقص شويه عشان اتفرج عليها؟ تقول لي انت مجنون يا عم، هو ده اللي بيحصل في الافراح؟ هو اللي بيحصل في الافراح؟ بلاقي واحد باعت لي كارت بيقول لي ان شاء الله تشرفنا في اليوم الفلاني، هنجيب لك حاجه ساعه وكرسي ونطلع لك اهل عيلتنا يقعدوا يرقصوا البنات وتتفرج عليها. هي دي الافراح الوقت. فهل الانسان يقبل على كده على نفسه كده؟ لو انا جيت لك البيت انت تقبل كده ولا هتقول لي انت انسان مجنون هتموتني؟ طبعا الناس تعمل كده. فللاسف هي دي الافراح الوقت. تلاقي واحد بيكلمك يقول لك تعالى اتفرج على مراتي واختي وامي وهم بيرقصوا، تبقى قاعد تقرا يا جماعه الناس دي عاقله، الناس دي طبيعيه، الناس دي في وعيها، وتلاقيه مبسوط وتفضل يا عم الحاج وتعالى طب يا عم العين الرسل يا عم مش حد غريب، غريب ايه؟ ياخدوا عرضك، انت مش راجل، انت مش مسلم، مش عربي، فين عرضك يا اخي؟ ده ابو جهل كان يغار على الاعراض، ده ابو جهل اللي ما عندوش دين ولا بيفكر في اخره ولا اي شيء، انت حتى ما حصلتش ابو جهل. فاذا تكون انت ما بتشاركش المجتمع في هذا الفساد، لا ده انا اكون واحد من الناس اللي بيقفوا لما الاقي حاجه زي كده انسحب من المشهد. لما تيجي الناس تسالني بقى انسحبت ليه، اقول له عشان انا مش راضي على الموضوع ده، عشان الموضوع ده حرام، عشان الموضوع ده النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه، عشان الموضوع ده ربنا لا يرضى عنه.